بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مرة ثالثة مستر عبدالفتاح البكري من مدارس الاندلس الاهلية المسار المصري بجدة. نكمل اختبار السفارة المصرية في اختبار الجبر سنة 2017. في السؤال الثالث بيقول if x equals 4 6 8 and 10 and y equals 1 2 3 4 5 and r is a relation from x to y such that a or b means a equals 2b. For each a belongs to x and b belongs to y, write r. يبقى المطلوب مننا نكتب r and represented by the arrow diagram. وبيسألني سؤال بيقول is r a function or not and why. فأول حاجة بنكتبها إن ال x set of x equals ال 4 6 8 10. تحتيها ال y على طول عشان تبقى الأمور واضحة معايا 1 2 هنا طبعا 2 3 4 5. ونبدأ نطبق الرول إن كل عنصر في A هو twice the number of B. فأنا هشوف هل ال 4 is twice 1. طبعا هنا ال A belongs to Y وهنا ال B. فأنا عندي ال 4 فعلا twice ال A. يبقى أنا عندي relation اللي عندي equals 4 سوري. هل ال 4 twice ال 1؟ لا طبعا. إنما ال 4 equals twice 2 يبقى 4 و 2. نفس القصة أبدأ أشوف ال 6. هل ال 6 is twice؟ طب ال 4 twice any other number؟ no طبعا of course لا. 6 is twice the number 3 يبقى 6 و 3 يعني ال 6 ده 3. نفس الكلام نكمل 8. ال 8 twice ال 4 يبقى 8 and 4. وبقى لنا ال 10 and 5. فعلا ال 10 is twice ال 5 يبقى 10 and 5. so this. طيب هو بيقول لي بعد كده represented using arrow diagram. فأنا عندي ادي الارو diagram بتاعي. عندي هنا x وهنا العدد اللي عندي 4 6 8 10 وهنا 1 2 3 4 5. ونبدأ نعمل joining لل 4 and 2. ادي اول حاجة. وبعدين 6 3 8 4 10 5. مش عارف هو في يبقى دي فعلا 10 و 5. والسؤال هنا هل فعلا ال R طبعا ديت هي ال R. السؤال هنا سؤال مطروح هل R تعتبر function or not. طبعا R بسم الله. طبعا معذرة لأن الجهاز واضح إنه مهنج. نبدأ نشوف. طبعا هنا R is a function. R is a function لأن كل every element of X appears one as a first coordinate. طيب يبقى كل element في ال X بيظهر مرة واحدة as a first coordinate. فبالتالي R is a function. طيب نبدأ نشوف السؤال التاني. يبقى فعلا هنا نبدأ. في مشكلة معلش في عندي في الجهاز فإن شاء الله خير. طيب نبدأ في السؤال التاني. بيقول using the formal to find. طبعا هنا في غلطة إن هي using the general formula or the formula to find the solution set of the equation x times x was 9 approximate the answer to the nearest one decimal place. طيب فاحنا عندنا هنا نقدر
مم. بد- طيب خلاص احنا قلنا هنا n r is a function because each element in x appears once as a first coordinate. طيب ده بالنسبة لإيه للسؤال الأول. طب بالنسبة للسؤال التاني using the formula هنا طبعا ويوزد هنا الفورمولا دي general formula find the solution. طبعا عندي أول حاجة الفانكشن دي تهمني جدا أو الإيكويجن x minus 3 equals 9. نخليها زيرو equation. أول حاجة أعمل distribution x times x is x squared minus 3x minus 9 equals 0 لأن هبدأ أشتغل عليها بهذا الشكل. ويبدأ عندي يظهر عندي مين ال A equals. يا ترى ال A equals كام؟ 1 اللي هي the coefficient of x squared. ال B equals كام؟ negative 3. ال C equals كام؟ negative 9. وأبدأ أعمل substitution في الجنرال فورمولا زي ما أنت عارف إن x equals negative b positive or negative square root of b squared minus 4ac over 2a. وابدا اعمل substitution وخلي بالك ان انا عندي 2 values يبقى x equals negative b. انا عندي ادي negative b يعني negative 3 plus square root of b squared. b squared 4 سوري في حاجة ممكن minus 4 times a اللي هي 1 times negative 9 اللي هي c over 2 times a 2 اللي هي 2 اللي في القانون بتاعنا اللي هي ثابتة في ال a اللي هي كام 1. يبقى الكلام ده equals 3 plus square root of عندي هنا 3 negative 3 squared يعني 9. 9 negative times negative يبقى positive. 4 times 9 36. 36 plus 9 36 plus 9 هتبقى 45. يبقى كام 45 over 2a يعني 2 equal 3 plus طبعا زي ما انت عارف square root of 45 equals 3 square root of 5 over 2. وابدا اشوف بقى الابروكسيميشن بتاعه. بيقول ابروكسيميشن to one decimal place used مفيش مشكله. طيب نبدا نطبق نجيب الفاليو الثانيه ان x equals negative b يعني negative 3 minus نفس الكلام التعويض العادي جدا اللي هو negative 3 whole squared وهتنسى الاقواس متنساش الاقواس minus 4 times 1 times negative 9 over 2 times 1. الكلام ده هيبقى equal طبعا 3 minus square root over 2 اللي هي 3 minus 3 square root over of 5 over 2. وهنعمل approximation to the nearest 1 decimal place باستخدام الكالكوليتر عادي جدا مفيش أي مشكلة. يبقى أنت عندك 3 لحظة واحدة. يبقى عندي 3 minus 3 square root of 5 equals 3 minus 3 square root of 5 equals divide 2 equals. يبقى الناتج هنا هيبقى approximately equal negative 1.9. approximately كام؟ نفس الكلام برضو هيبقى 3 plus 3 square root 5 equals divide 2 equals approximately 4.9. approximately 4 هنا هيبقى 4.9. ويبقى عندي السولوشن سيت نكتبها بالابروكسيميشن اللي هي negative 1.9 سوري الكلام طبعا negative
4.9 و 4.9. طيب ده بالنسبة لإيه؟ للسؤال اللي هو نمبر 3. نخش على السؤال نمبر 4. طبعا الجهاز بيتقل مع كتر البرامج اللي شغالة. بسم الله. نبدأ نشوف السؤال اللي بعد كده اللي هو السؤال الرابع. أو question number 4. بيقول لي if y varies inversely as x and y equals 8 و x equals 2 find the value of y when x equals 4. فأنا عندي بالنسبة ل question 4 أنا عندي هنا ادي question 4. فهو بيقول إن y varies بيقول لي إن y varies inversely as x. يبقى أنا عندي ال y equals varies inversely with x. في هنا طبعا في هنا مشكلة في كتابة. يبقى y varies inversely with x معنى كده إن y equals m over x. finding the relation means finds the value of m. طيب هشوف هو مديني الفاليو بتاعت الواي ب 8 والاكس ب 2. يبقى اعمل substitution على طول. يبقى ال 8 equals m over 2 وبعدين نعمل cross multiply جدا. يبقى m times 1 m equals 2 times 8 16. يبقى انا عندي كده دلوقتي جبت the value of m وبعدين اعمل substitution. يبقى ال y equals 16 over x وتبقى هي دي ايه الريليشن المطلوبة. يبقى دي ايه دي الريليشن المطلوبة. يبقى اول حاجة اجيب الفاليو بتاعت الام وبعدين ابدا اعوض على طول. طيب بيقول لي بعد كده the value of y when x equals 4. يبقى هو مديني ال x equals 4 هنا مديني ال x equals 4 وعايز الفاليو بتاعت ال y. يبقى هنعمل عادي خالص substitution عن قيمة ال x ب 4 ونبدأ نشوف ال y بكام. ماشي كده. ايوه يبقى انا عندي هنا ال y equals 16 over 4 يبقى equals 4. يبقى ال y equals 16 divided 4 equals 4 وده يبقى المطلوب التاني بتاع المسألة. ونكمل السؤال اللي بعد كده. find number B أو letter B. بيقول n of x in its simplest form and show its domain where n of x equals. هو مديني هنا ال n بكام ب x squared plus 3x. وهو هنا مديني اهوت. طيب نبدأ احنا نعمل عادي خالص.